مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بقناتي عن جديد، قناة وصفات صحية. رجعت لكم أنا حياة بوصفة كيتونية لذيذة طيبة بتجنن، حتعجبكم إن شاء الله إذا جربتوها، وممكن إنه تدمنوا عليها. طبعا وصفة السكسي أو الليزي كيك هي من الوصفات اللي كتير لذيذة واللي اشتقنا لها بالكيتو دايت، فما بالكم إذا عملناها بطريقة كيتونية وحتطلع معكم هيك لما بتعضوها مقرمشة مثل لما بتاكلوا الليزي كيك الأصلية تماما. بحتاج ل700 جرام من الجوز، ما رح كسره ولا رح أعمل له شي، حخليه مثل ما هو. بحتاج ل60 جرام من الكاكاو، 60 جرام من سكر الأرسريتول، ولا 40 جرام من الكريمة السائلة أو حوالي 4 معالق فقط. وبحتاج ل250 جرام من الزبدة الحيواني، طبعا تكون إيرلندية بيكون أفضل. لأي نوع شوكولا أنتوا بتفضلوا إنه تستعملوه بالكيتو دايت، شوكولا 85 أو 90، رح بحتاج منها 100 جرام يعني قالب كامل. أول شغلة رح أعملها، رح أحمص الجوز بدون زيت بدون زبدة بدون شي، بس هيك على مقلاية تكون درجة حرارتها متوسطة، يعني ما بدي إياها حامية كتير ولا نايسة كتير. ممكن تحطوها بالفرن ما في مشكلة لحتى يتحمص عندي الجوز، وجربوا هيك إنه يطق معي بيكون صار. بعدين بحط الزبدة، بنوص المقلاية أو بنوص الغاز على الأخير لحتى ما تحمى الزبدة، ما بدي إياها تحمى أبدا، بس إنه تدوب. بعدين بضيف عليها الكاكاو، بدوب الكاكاو منيح مع الزبدة. بعدين بضيف السكر، وبضيف إذا بتحبوا ممكن تضيفوا شوكولا حوالي 50 جرام، بتعطي طعمة كتير طيبة مع هذا صوص الشوكولا اللي هلأ شفناه. وحوالي مثل ما قلت لكم 40 جرام من الكريمة السائلة أو 4 معالق أو 3 معالق وبس. هلأ صار عندي هيك الصوص جاهز. إذا أنتوا بتحبوه أتقل ممكن تزودوا الشوكولا، قطع الشوكولا أكتر. هلأ الجوز مثل ما شفتوا عندي يا صار محمص وبرد، تركته ليبرد تماما، ما بدي احطه سخن فوق الصوص ابدا، والصوص تركته لبرد كمان. بعدين ضفتهم فوق بعض وقلبتهم. هلا بحط نايلو غذائي، وبضيف نص الكمية على النايلو الغذائي، وبحاول اني لفه رول بهذا الشكل مثل ما لكم شايفين. هلا لا تخافوا انه حاسين انتو صوص الشوكولا مريء شوي، لا تخافوا، لانه انا لما رح اعمله رول ورصه كتير منيح وبعدين حطه بالفريزر رح يمسك مع بعضه ويرجع يجمد بهذا الشكل. رصوه كتير منيح وحاولوا ترصون على بعض بإيدكم، وبعدين بتحطوهم بالفريزر. هلا انا طلعت عندي الكمية تقريبا رولين، هحطهم بالفريزر حوالي ساعتين 3 لحتى يجمد عندي. بهي الأثناء رح أحضر صوص الشوكولا يلي بدي غطس فيها رول السكسي. أول شي بحتاج ل250 ميلي من الكريمة السائلة، حدفيها على الغاز. هي الكمية من الكريمة بتحتاج ل100 جرام من الشوكولا المسموحة بالكيتو. بعد ما دفيت الكريمة على الغاز، مجرد بس تتفاي، ما بديها تغلي أبدا، بضيف عليها 100 جرام الشوكولا بهي الطريقة وبحركهم. بضيفهم شوي شوي وبحرك لحتى تدوب عندي الشوكولا تماما. هلا هاي الخطوة اختياري، ممكن انتو تحسوا انه ما بدكم تغلفوها بالشوكولا او تزينوها بالشوكولا او تغطسوها بالشوكولا، ما بعرف شو سموا انتو، خدوا المسمى اللي بدكم اياه. فانتو بجوز ما تعملوا هاي الخطوة، فهي الخطوة اختيارية، بس انا حبيت هاي التكة كتير لانه عطتها طعمة كتير طيبة للسكسي. هلا بعد ما برد عندي تماما خليط الشوكولا، طلعت السكسي من الفريزر، كانت عندي هون باردة، وحاولت اني اغطيها كلياتها بصوص الشوكولا مثل ما لكم شايفين قدامكم. ممكن تحطوا صوص الشوكولا مثلا بجاط او بقالب، وبعدين تغطوا فيه رول السكسي غط، عرفتوا يعني، او تعملوه مثل ما انا عملت. اللي بدكم اياه انتوا، نقوا الطريقة اللي بتعجبكم. هلا بعد ما حاولت اني غطيها كلياتها بالشوكولا، تركت رول مثل ما هو سادة، والرول الثاني رح ازينه ببندق محمص مثل ما لكم شايفين.
ممكن تزينوها بجوز الهند، ممكن تزينوها بأي نوع مكسرات أو أي شي انتو بتحبوه. هلا انتم ممكن تحبوا تضيفوا معلقتين او 3 من طحين اللوز او طحين الجوز لما بتحمصوا الجوز على الغاز، ما في اي مشكلة، بالعكس بتمسك اكتر، بس انا حبيت اني اخلي حبات الجوز مثل ما هي لانه طعمتها طلعت كتير طيب، فهي الحركة اختياري. انا حبيت اني احط جوز وبس مثل ما هو حبات كاملين، وفعلا طلعت القرشة والطعمة كتير طيبة، ان شاء الله رح تعجبكم، جربوها. ولا تنسوني من التعليقات بس تجربوها، اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، وحطوا لي صوركم الحلوة، صور الوصفة بعد ما تجربوها على جروب وصفات حياة الصحية على الفيسبوك، دوروا عليه بالبحث بتلاقوه. ولا تنسوني من اللايك والاشتراك بالقناة والشير للفيديو لحتى الكل يستفاد وتوصل الوصفة لأكبر عدد ممكن من العالم. هلا ممكن تعملوها هاي الوصفة على فكرة بقالب، بقالب تشيز كيك أو قالب بيكون مربع، وبعدين تغلفوها بالشوكولا كمان بتطلع موديلة وطعمتها نفس الطعمة طبعا، بس إنه بيطلع موديلها كتير حلو. انتو شوفوا شو بتحبوا، الطريقة اللي انتو بتحبوها سووها وجربوها ورح تطلع معكم عن جد بتشل، والطعم دمار، رح يعجبكم أنا متأكدة. بحبكم كتير وبشوفكم بالوصفة الصحية اللي بعدها. باي باي.